ليه؟ مش عدس، لا ده لوتس اللي تحت معروف قوي. دي اسهل حاجه هتدوقها النهارده. انا اعرف رز بلبن بالحاجه كده حلوه يعني، والصراحه كلهم حلوين، بس احلى حاجه عجبتني دي. الهوبا تيتا بام. ايوه طب يلا يا عم اهو اهو خد ديت واديني ال 5 جنيه دي ليا، انا بحاسب انا. يلا اطلع هنا. خلاص يا عم بهزر معاك. بتاعتك يا عمي. انت لسه مخلص اكل وعطشان نفسك في تمر، تعالى بنوزع ببلاش. ما بتنزلش ليه؟ قول لي ايدك كده بص. انزل اكتر. أيوة طب كده. خلاص عشان لو مش عاجباك مش هحاسب. قول يا عم خلاص والله بوزع ببلاش، والله بوزع ببلاش. ببلاش بحلفك بالله. يلا حبيبي تسلم. خلي بالك من الناس. راجل الله صنايعي 100 100 واعملوا لايك وكل شيء. حبيب قلبي الكوبايه دي ليك بقى. لهجتك بتقول ان انت مش مصري. امال من فين يعني؟ مش عارف. انا من امبابه يا عم الحاج. انت منين؟ انا من الامارات. من الامارات حبايبنا منورين الدنيا. كده بنفرح الناس بس. وتوزعوا حاجات الله يفرحك ان شاء الله انت والناس. الله يخليك. وشك سمح.